أستاذ هيكل، لنحكي عن الجيل اللي طبعا حكم الأمة العربية خلال على الأقل 30 أو 40 سنة الماضيين. من أيام خسر العالم العربي واحد من الملوك اللي انعرف باتصالاته بإسرائيل يمكن قبل العرب الثانيين، هو الملك الحسن الثاني. ملك حسن بعد ما وصلنا للملك حسين ومقالك الشهير يعني عن الملك حسين نحكي عنه بعدين. طبعا هو من أبرز نجوم العملية السلمية الملك حسن الثاني. يعني شو اللي ميز أداؤه برأيك بين بالصراع العربي الإسرائيلي؟ هقول لك أنا استنتاجي إيه، وهقول لك الملك الحسن قال لي إيه. أنا عندي شواهد، ما عنديش دليل أو ممكن يبقى في أدلة، عندي شواهد من اتصال. شوفي، أول حاجة إنه لابد أن تلاحظي إن المغرب في موضوع اليهود كان قضية مختلفة عن بقية العالم العربي. صحيح. لأنه كان في جالية يهودية كبيرة. أنت عارفة من تاريخ الأندلس، في الرجوع من الأندلس رجعوا المسلمين مع اليهود، ومن هذا الوقت بدأ المغرب يبقى فيه تركيز كبير قوي للإسلام. والملك يحمي اليهود في المغرب، لكن الملك يحمي اليهود وهذا من حقه طبيعي، لأنه هؤلاء رعاياه. صحيح. لكن لما انشئت دولة إسرائيل بدأ يبقى في وضع شديد الالتباس. التقديرات حول عدد اليهود من مغاربة أو من أصل مغربي اللي راحوا إسرائيل تختلف التقديرات. أنا بعتقد أنهم حوالي 600,000. الملك الحسن قال لي مرة أنهم حوالي 800,000، وحتى من ذلك الوقت ممكن يبقى مليون دلوقتي. وبالتالي حصل وضع في منتهى الصعوبة. أنت عندك بلد في جالية يهودية كبيرة قوي، هاجر بعضها لكن بقي في المغرب ما يقارب 40 إلى 45 ألف يهودي. وعلاقة الملك تقليديا، علاقة العرش تقليديا بكل رعاياه حاول يخليها معونة، وبالتالي وضمنها اليهود طبعا، وأهم منهم كلهم اليهود. لكن في اتصال هنا، جت إسرائيل، راحوا على إسرائيل، وبدأ المغرب يبقى عنده. حكى لي على الملك ده، الملك حسن ده هنا بتكلم عنه. بيقول إيه؟ أما أنا كنت بناقشه مرة في علاقته باليهود، قال لي أنتم ما أنتوش فاهمين حاجة. أنا صاحب أكبر حزب في إسرائيل، أنا الطرف في السياسة الداخلية الإسرائيلية وأنتم لا تدري، وإذا أردتم أن تضغطوا فعن طريقي، لأني أنا عندي حزب في إسرائيل، عندي تنظيمي في إسرائيل. ده كلام. لكن بنفس المقدار لازم نقدر نتصور انه اليهود المغاربة في اسرائيل كان عندهم تصور اخر، وهو انه والله المغرب بصلتهم التقليدية بالعرش ممكن ان يكون منفذ لهم الى العالم العربي. متى بدأت الصلة بين دولة اسرائيل وبين أسرة الملك الحسن؟ اعتقادي، وانا شايف شواهد، انها بدأت في منفى السلطان محمد الخامس. محمد الخامس بدأ يعتقد انه ممكن يرجع على العرش بانه في لوبي فرنسي بيؤيده، وانه في حركة عربية عارمة بتؤيده. في هذا الوقت انا بعتقد انه بعض اليهود، سواء اليهود اللي كانوا في المغرب او باتصالات مع اسرائيل، رتبوا علاقة من نوع ما بين ولي العهد الشاب اللي قادم على انهم يقدروا يخدموا في موضوع اعادة الملك الى عرشه باكتر كتير قوي مما يستطيع لا العرب ولا اللوبي الفرنساوي اللي هو ممكن يعتمد عليه. وبشكل او اخر يبدو لي انه لاعب دور، وانه من ذلك الوقت المبكر في الخمسينات بدا بشكل ما ولي العهد الامير الحسن في ذلك الوقت، يعني الحسن اللي بقى ملك بعد كده، بدا يبقى له علاقه من نوع منظم بشكل ما مع اسرائيل. وهو كان يعني مكلف بملف القدس، يعني ملف القدس ده جاي في مرحله لاحقه. نعم. ويعني لكن ده من الايرونيز، من مفارقات القدر، ان احنا في الاخر نلاقي انه هذا الوضع كان موجود. لكن من هنا بدت العلاقه، ومن هنا بدأ الملك حسن يبرر لنفسه نوع من الاتصالات، لأنه هذا كلام مش بس قالوا لي أنا، لكن قالوا لغيري من رؤساء، قالوا لناس تانيين أكتر مني قوي، لأنهم على مستوى الرؤساء في العالم العربي. يعني هو لما اتكلم مع رئيس سادات
ورتب انه الرئيس السادات يعمل اول اتصال مع الاسرائيليين في المغرب. هذه هي الحجه التي استعملها الرئيس السادات. كان عنده كذا مدخل الى الاتصال مع اسرائيل. لما قرر هذا كان يقدر يروح البيت الابيض ويعمله في الولايات المتحده، وكان عنده هذا العرض ما رضيش، كان او ما عملش كده. كان تشاوشسكو عرض عليه ما رضيش. السوفييت عرضوا في مرحله من المراحل انهم يعملوا الدور ده، انه يجمعوا العرب مع ما حدش رضي. لما الملك الحسن طرف عربي بيقول لك انا بعرف هؤلاء الناس، وانا عندي صله عضويه قديمه مع هؤلاء الناس، لاني املك من وسائل التاثير عندهم اكثر مما انتم متصورين، سيبني انا اعملها. وبالتالي قابل الرئيس السادات يبقى عنده هو اول اجتماع. فانت هنا قدام، انت عارفه ايه هو من الحاجات المحزنه ان العالم العربي لم يكتشف هذه القنوات السريه في الاتصال الا بعد ما فات الاوان. الملك حسين من بدري كان عنده اتصالاته، والملك الحسن من اول يوم كان عنده اتصالات. نعم، رح نحكي عن الملك حسين ومقالك الشهير، بس كمان شغله يقال انه بعهد الملك محمد السادس في المغرب رح يكون في دور اكبر لرئيس الوزراء عبد الرحمن اليوسفي. انا مش متاكد. أنا ما أقدرش أدعي خبرة بالمغرب ليست متاحة لغيري، يعني في غيري يقدروا يتكلم، لكن هقول لك مجموعة حقائق لازم تعرف فيها حاجة. الأول حاجة إنه هذا الجيل من الملوك ببساطة الجيل الصغير لم يؤهل. بمعنى الملك عبد الله ما كانش على خط ولاية العرش، الملك عبد الله في الأردن لم يكن على خط، وبالتالي فالراجل لم يعطى الفرصة لكي يتدرب على مهمة الملك. أنا أعرف أنه بعض أطراف الأسرة المالكة المغربية طلبوا من جاك شيراك أنه من فضلك كلم الملك الحسن، ده من 4 سنين، يدي دور أكبر لابنه، خصوصا لما بدت يبان أنه مريض وأنه في سرطان في الرئة وأنه في حاجات كده، فبدوا يقولوا من فضلك دربه. والملك محمد السادس النهاردة أنا لا أعتقد أنه أعطي دورا كافيا في التدرب على مهنة الملك. يبقى انه والله اذا هذا الشباب، الجيل من الشباب اتعلم وقدر يسمع بالدرجه الكافيه يبقى كويس قوي. لما تيجي تقولي بقى انه عبد الرحمن اليوسفي يقدر، انا هنا متوقفه على عده حاجات. الحاجه الاولانيه متوقفه على الدور اللي بتتصوره الاسره المالكه المغربيه في ظرف انكشاف معين، الدور اللي بتتصوره وزارة الداخلية وفيها سيد إدريس البصري للي ممكن بتعمله، الدور اللي يبقى أنت عندك الأسرة المالكة، وأظن عامدها النهاردة هو الشرقاوي اللي هو أخو والداخلية اللي فيها، وبعدين عند اللي فيها إدريس البصري، وعندك رئاسة الوزارة، وعندك وهذا هو الأهم قيادة الجيش. وتذكري أن قيادة الجيش عندها مشاكل مع وزارة الداخلية. اللي انا خايف منه ان احنا مقبلين في شوفي كل وضع في الدنيا يعمل قبل خطواته الاولى للتماسك، لكن لابد انه هيجري بعدها التصرفات الثانيه للاستقرار. انت في ظرف خطر وغياب حد كل الناس تقف مع بعضها، لكن امبين وات لغايه فين يستنى هذا التماسك، لانه التناقضات تبتدي تعمل عملها وتبتدي تظهر لي. أنا اللحظة الراهنة في الأردن أنا لا أعتقد أنها اللحظة الدائمة أو اللحظة الباقية، لكن هذه لحظة انتقال وكل قوة متماسكة. ويتوقف إذا كان الملك عبد الله هيؤكد نفسه ويطلع يعمل حاجة ويغير ويعمل التغييرات الضرورية لمواجهة عصر تبقى حاجة تانية. في المغرب أيضا أنا لا أعتقد أنه الملك محمد الخامس حتى هذه اللحظة قد يتجلى، وأنا بتمنى أنه كل واحد فيهم في الشباب دول يتجلى ويعمل، لكن ببساطة نحن أمام جيل سابق من الملوك لم يهيئ حتى أولياء عهده، لم يهيئ. الحاجة الغريبة أن الجمهوريين بيحاولوا يهيئوا أولياء العهود والملوك لم يؤهلوا. حاجة تزعل. يعني في حدثين صار بهذه الجنازة الدبلوماسية إذا بتسمح. أولا حدثين، الأول هو زيارة بوتفليقة، يعني رئيس بوتفليقة للمغرب، وجوده في الجنازة طبعا كان حدث، واجتماعه ببراك. أولا لنحكي عن الرئيس بوتفليقة، هل برأيك كان في رسالة محددة لبراك حملها الرئيس بوتفليقة؟ مش عارفة إيه، هقول لك على حاجة، أنا هبعد بيكي قوي عن المشهد ده وهنرجع له تاني. لكن يوم من الأيام خروتشوف
فاكره انت كان في زعيم مهم جدا طبعا نيكيتا خروتشوف، كان زعلان قوي مننا من في مصر. ودخلنا في خناقه طويله، وبعدين لما جينا نسوي الامور بشكل ما، كان ضمن محاولات التسويه انه هيجي مصر يحضر المرحله الاولى من بنى السد العالي. ثم كان انه جوز بنته قال والله انه محتاج يعرف حاجه عن مصر كفايه ونمهد الجو، وجوز بنته كان صحفي، فالنتيجه انه انا وقع علي الاختيار ان اروح على يلطا، اجي مع خروتشوف وعيلته على اسكندريه، فقاعدين 5 ايام على مركب اسمها ارمينيا، فهنتكلم طول الوقت وانا مفروض احلله او حلول الالغاز اللي هو شايفها سواء في موقفنا تمهيدا لحاجات كتير قوي. لكن واحنا على المركب جالي مره كده في المسا وقال لي قال لي انا مش متاكد انكم عاوزين تعاون معانا كمطلب رئيسي، انتوا غرامكم حبكم الحقيقي هو امريكا، ولانكم ما قدرتوش توصلوا لامريكا فاحنا سكن بس، غرامكم الضائع يعني. احنا لكن احنا الاحتياطي اللي لقيتوه عندكم. رجعي بقى للجنازه، انا بعتقد انه الغرام الاساسي المطلوب كان في الرباط هو الرئيس اسد. وفي غياب الرئيس اسد بقى السكن بست المتاح هو رئيس بوتفليقه، وانا لا اتصور انها كانت منظمه بهذا الشكل. لكن الغرام المغربي ولا الغرام الامريكي اصلا في الجنازه؟ المطلوب كان الرئيس الاسد يبقى هو الموجود هناك ويخش في هذا الموقف. لانه هو المطلوب، هو المرغوب فيه. تعال نحكي عن قصه غياب الرئيس الاسد للجنازه في المغرب، بس يقال يعني خلال الصحف اللبنانيه انه رئيس بوتفليقه كان عنده رساله محدده لبراك، مش معروف هل مظبوط هالشيء؟ انا اشك رئيس بوتفليقه ادى رساله فعلا واضحه، انه قال احنا لسنا جامدين في مواقفنا، عقلنا مفتوح، ولكننا نريد ان نرى حلولا على الارض، وانه الكلام اللي بيتقال لنا النهارده لا يكفي لكي يخلق حقائق جديده. هو قال الكلام ده بعد ما انتخب. نعم. واظن انه بوتفليقه ما كانش عنده حاجه اكتر من كده، ولا اظن انه كان راغب. في بعض الناس بيقولوا والله ده هو كان عمل هذه الرساله للامريكان لتدعيمه في موقفه قدام الجيش، عمل الرسالة دي الأمريكان أو قبل ده، وده كان من أول مرتب لأنه يرغب في الحصول على دعاية كافية تديله نوع من الجلامر بالنجومية الجديدة. يعني مش دعم للمسار الفلسطيني بالتحديد مع باراك؟ لا ما بتفكر. مين؟ بوتفليقة؟ نعم. أنا مش متأكد. نعم. 7 دقايق دي كلها ما تكفيش حاجة من النوع ده. طيب رئيس الأسد برأيك ليش تغيب عن الجنازة؟ أظنه عمل طيب. أولا أنت عارفة إيه، رئيس أسد في ميزة هايلة، وهو انه شرود، هو راجل متخندق في مواقعه وبيبص العالم حواليه وبيحاول يحسب. اظن ان هو شاف الفخ اللي متحضر له، هو ده ما كانش فخ، لكن اظن ان هو ادرك انه عارفه ايه، ساعة ما بتكسر التلج، ساعة ما الناس بتكسر التلج ويحصل لقاء، ازلتي حواجز كتير قوي. ساعات الحاجز النفسي، خلي بالك ان الدفاعات الاخلاقيه حتى عن النفس هي حواجز غير مرئيه، واذا سقطت استبيح كل شيء. فانا بتصور رئيس اسد ادرك وخد باله، وهو راجل نبيه، انه لو انه حصل راح وتورط في الجنازه، وكان شواهد كانت باينه، وتورط في الجنازه في موقف من هذا النوع، فالنتائج السياسيه التي قد تترتب عليه لا تساعده على خططه، هتدوب حاجه. تعرف انا قلت امبارح كلمه في محاوله تذويب الصراعات قبل الوصول للكتله بالاجراءات. احنا بنكسر مواقفنا قبل ما نوصل الى الوقت اللي نبقى فيه محتاجين مواقفنا اما للهجوم واما للدفاع.